السلام عليكم ورحمة الله. حبايبي وحبايب منوعات أطفال في كل مكان، أهلا بكم معانا ومكملين مع بعض حروف اللغة الإنجليزية. Today we learn letter J. Today we learn letter J. النهارده هنتعلم مع بعض حرف الجي، وكمان هنعرف الساوند بتاع letter J، وكمان هنعرف ازاي نكتب letter J كتابة صحيحة، وكمان هنرسم رسمة جميلة لليتر جي. ويلا نبدأ. كابيتال جي، سمول جي، كابيتال جي، سمول جي، كابيتال جي، سمول جي. طيب بعد ما عرفنا كابيتال جي سمول جي، تعالوا مع بعض نعرف الساوند بتاع لتر جي. The sound of letter J. ج ج ج. طب تعالوا نشوف كلمات للتر جي. جي جاكيت، جي jam, جي جنك، جي جاكيت، جي جام، جي جنك. طب تعالوا مع بعض نعرف ازاي نكتب حرف الجي. عندنا كابيتال جي سمول جي. كابيتال جي عندنا الثلاث سطور، والسطر اللي فوق ده السطر الوهمي اللي احنا اتفقنا عليه قبل كده. هنكتب كابيتال جي، هنيجي من عند السطر اللي فوق خالص، هننزل بعصايه لحد السطر اللي تحت ونلف بيها لفوق ونعمل شرطه. طب تعالوا نكتب الخطوات. ده كابيتال جي، يبقى اول حاجه العصايه، تاني حاجه اللفة دي، تالت حاجة الشرطة اللي فوق. طيب سمول جي، سمول جي هنيجي من عند السطر اللي في النص وهننزل بيه للسطر اللي تحت ونحط عليه نقطة. طب تعالوا نكتب الطريقة اهو، دي كلها مع بعض طريقة، خطوة وتاني خطوة اللي هي النقطة. طب تعالوا نكتب مع بعض تاني. كابيتال جي زي ما انتم شايفين اهو، وسمول جي، كابيتال جي سمول جي. طيب تعالوا مع بعض بقى نرسم رسمة جميلة للتر جي. عندنا ده اهو جي كابيتال، اهو دون لتر جي. زي ما انتم شايفين اهو. ده كابيتال جي. تمام. طب تعالوا نرسم سمول جي اهو. تمام زي ما انتم شايفين كده. طيب نكمل بقى الرسمة، نحول الرسمة جميلة. اهو زي ما انتم شايفين وتحول لجنك اللي هو إبريق. وبكده نبقى انتهينا من حلقة النهاردة، ويا رب تكونوا استفدتوا معايا، ويا رب الفيديو يكون عجبكم. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناة، وما تنسوش ان انا قايله لكم ان انا سايبه لكم رقم الواتس للتواصل في صندوق الوصف. والسلام عليكم.